السلام عليكم أساطير HD أكشن. بطل فيلمنا يا أساطير هو أقوى من أقوى جندي لدرجة إنهم بيطلقوا عليه الشبح الأحمر. قناص ذكي جدا، في يوم بيحاولوا يسلبوا أرضه منه بس بيقدر يعرفهم قيمتهم الحقيقية وبياخد بحقه حق كل اللي فقدوا حياتهم. وبيبدأ فيلمنا أيام الحرب العالمية الثانية، وتحديداً يوم 30 ديسمبر في مكان جليدي قريب من قرية فيازما، وبنتعرف على الجندي كام من جنود السوفيات الألمان اللي بيلعن الأرض اللي واقف عليها في روسيا، وبنكتشف إنه محتجز أحد ضحايا الحرب. وأول ما بيتم الكشف عن وشه بنلاحظ آثار الضرب عليه، وبنلاقي الضحية بيتكلم روسي ومش فاهمينه، وبيحاول يوصل لهم فكرة إنه مش بيعرف يتكلم ألماني، ولكن بنفهم منه إنه بيعرفهم مهنته اللي بعيدة تماما عن النزاعات اللي هم فيها، وبيقول له إن هو وزوجته بيشتغلوا ممثلين عروض. وأخيرا واحد من الجنود بيفهمه وبيقول للقائد كام، فبيعرض عليه إنه يمثل قصادهم عرض، والجنود بيبقوا واقفين وهم ساخرين من الضحية وزوجته، وللأسف ما بيكونوش فاهمين منهم أي حاجة. وبيؤمر القائد واحد من الجنود إنه يترجم ليهم إنهم لو ما قدموش عرض حالا هيضرب النار على رجليه الاتنين وهيخلص على زوجته قصاد عينيه. ولما الجندي بيقول له انه مش عارف يترجم لانه ما يعرفش غير كام كلمه روسي بس، بيتكلم القائد بعنف، والظاهر انه مش بيتعامل بتراحم مع اي حد. وبيخاف الجندي وبيبدا يترجم كلامه اللي ما بيبقاش عارف منه غير كلمه واحده بس، لكن بيقدر يفهمه الروسي. وبيودع زوجته قبل ما يبدا في العرض، وبيبدا عرضه اللي بيكون منفعل فيه لدرجه ان القائد مش بيستمتع، وزوجة الروسي بتوقفه. فبيقول لهم القائد ان العرض مش ممتع، وبيتحداهم ان العرض اللي هو هيعمله هيعجبهم اكتر. وبيبدأ القائد في عرض الترهيب اللي بيعمله لما بيأمر الجنود انهم يجهزوا ذخيرتهم، وفعلا بيعملوا كده، وبيبقوا على اتم الاستعداد انهم يطلقوا الرصاص على الضحية الروسي وزوجته. ولسه هتطلع اول طلقة بيلاقوها اخترقت قلب القائد، وشخص خفي بيبدأ يوجه طلقاته في اتجاه كل الجنود، واخيرا بيتم التخلص منهم كلهم ما عدا الروسي وزوجته. وبيتم الكشف عن بطلنا الأسطوري الشبح الأحمر، وبيفضل الروسي يحاول يشكره لكنه ما بيبقاش مهتم غير إنه بيدور على أكل ليه مش أكتر، وبيسيبه وبيمشي. وبمرور الوقت بنعرف إن في أثناء النزاع السوفيتي تم وفاة 400 ألف شخص، واختفاء 500 ألف شخص، وهروب 85 ألف علشان يدوروا على وطن جديد ليهم. وبنشوف الروسيين وهم بيمشطوا قريتهم اللي متغطية بالتلج، وفي الطريق بيلاقوا شخص شبه متجمد، فبيفتشوه علشان يتأكدوا من هويته، بس بيتضح انه روسي واسمه جان. فبياخدوه عند المدفأ وبيفقدوا قصاد عينيهم صديق ليهم كان مصاب. وبيبدأوا الألمان يلاحظوا انه جنودهم بتتصاب وبيتم التخلص منها بطرق مباشرة، ولكن مش عارفين يتتبعوا صائدهم وبيسموه القناص، بجانب لقبه الأساسي الشبح الأحمر، لأنهم مش قادرين يعرفوه بس هم بيتفاجئوا بالجثث. وبيبدأوا الروس يتحركوا علشان يبحثوا عن مأكل ومشرب ليهم، وبيدخلوا أحد البيوت اللي بتكون مهجورة من فترة قريبة، وبيلاقوا فيها أكل كتير وبيستغربوا، بس بيقول لهم واحد منهم إنهم ما يفرحوش لأن الأكل ده مجرد فخ الألمان حطوه علشان يقضوا على الروس، لأنه بيبقى غير صالح وفي مادة تنهي حياة أي شخص مجرد ما يشربه. ومن ضمنهم بتكون في كارول اللي بتبقى حامل ومريضة جدا لأنها في آخر شهور حملها وتقريبا هتتعرض لحالة ولادة طارئة. وبنشوف الجنود الألمان وهم بيمشطوا المنطقة الجليدية علشان يقضوا على الروس كلهم في أسرع وقت. وبيتكلم براد عن صفات الروس وبيقول لهم إنهم بيحبوا العند جدا ومش بيرضوا إنهم يستسلموا بسهولة، وعندهم يعيشوا في نزاعات وخراب لسنين ولا إنهم يستسلموا. وبيسخر من طريقة تفكيرهم لأنه شايف إن من وجهة نظرهم إن هم كمان أقوى بكتير من الروس. يا ترى إيه رأي متابعين HD أكشن في كلامهم؟ هل فعلا الألمان أقوى ولا الروس؟ هنستنى رأيكم في التعليقات. المهم يا أساطير بنرجع لفيلمنا من تاني، وبنروح للبيت المهجور اللي متجمع فيه الروس، وهم ما زالوا بيبحثوا عن أي سبيل للراحة، وبيقرروا إنهم يمشطوا المنطقة بطريقتهم هم علشان يباتوا في أمان أو يجيبوا مأكل ومشرب ليهم. وبتبقى كارول اللي معاهم مستعدة إنها تتحرك، لكنهم بيرفضوا وجودها لأنها مرهقة جدا. وبيتحركوا الروس من هنا والألمان بتوصل لنفس المكان من هنا، وبتبقى كارول
شايفاهم ومرعوبة، وبيبقوا الألمان موجودين علشان يعرفوا مين اللي دخل البيوت دي اللي هم محضرين فيها الفخاخ. وفعلا تفكير الروس بيطلع صح، وبنتأكد لما براد بيدخل ومعاه المساعد إن الأكل ده غير صالح ومجرد فخ علشان يوقعوا بيه الروس جثث هامدة. ده غير إن المساعد بيسخر من رئيس روسيا لما بيلاقيهم محتفظين بصورته على الحيطة، وبيعرفوا إنهم من 10 أيام لقوا أشلاء أكتر من 10 روسيين في نفس البيت بسبب نفس الأكل. وطبعا كل ده وكارول بتبقى مستخبية ومش باين أثرها نهائي. وبكل فخر براد بيأمر المساعد إنه يجيب له أكل. من ناحية تانية بيكون الروس في طريقهم، ولكن مرة واحدة بيسمعوا صوت بيدل إن الألمان وصلوا، وبيسألوا عن كارول وبيتصدموا لما بيعرفوا إنها هناك، وبيحسوا إنها كده وقعت في فخهم. ولما بنرجع لجنود براد بنلاقيهم قدروا يلاقوا مصدر أكل ليهم وهو خنزير، وبيتصوروا معاه وهم بيرقصوا سوا بيه. بس مرة واحدة بيخرج براد، وبنشوف الجندي بعد ما وشه اتلطخ بسبب رصاصة اخترقت جسم الخنزير، وبيبقى الجميع في حالة صدمة بسبب اللي براد عمله. لكنه بيقول لهم إن الأكل مش بيتلعب بيه، وبيبقى واضح انعدام الضمير عنده نهائي. وبيدخلوا بعدها للبيت المهجور اللي كارول بتبقى مستخبية فيه، وآلام الحمل بتزداد عليها أكتر كل شوية، ولكن بتبقى مقررة إنها تستحمل، وبتسمع كل كلامهم عن الروس. وبيبقى الروس في الوقت ده قاعدين ومترقبين أي حركة تحصل علشان يرجعوا للبيت من تاني. ولما بنرجع للبيت بنلاقيهم بيشغلوا المدفأة النارية اللي بتبقى براد مستخبية في الصندوق اللي وراها، وواحد منهم بيلاحظ حركة داخل الصندوق، لكن بيقطع تفكيره براد لما بيزعق فيهم وبيقوموا يقفوا مرة واحدة، وبيتسبب في رعب براد وكل الموجودين. وبيبقى واضح عليه إنه مريض نفسي وبيعشق الإهانة للطرف الآخر. أما الروس فبيكونوا قاعدين لوحدهم، وبيبدأ أكبر واحد فيهم يحكي عن الشبح الأحمر وعن الانتصارات اللي حققها، وعلشان كده الألمان متضايقين منه. وبيطمن جان وبيعرفوا إنهم لو اتأخروا في إنقاذ كارول فالشبح الأحمر مش هيعدي يوم وينقذها هو. وبنعرف إنه بنفسه من غير ما حد يعرفه قضى على 100 فرد في خلال يومين من غير ما حد يشوفه. وبيبقى جان مستغرب جدا، بس بيفهموا إنهم حرقوا مدينتهم علشان كده هو حرقهم زيها، وما نجاش من المدينة غير بس هو وكام فرد تانيين. وبيبقى جان مازال مستغرب ومش مركز في حاجة غير إنه خلص على 100 لوحده، وبيقول إنه أكيد إنسان مش طبيعي وفعلا شبح زي ما بيقولوا، مش مجرد تشبيه بس. وبنرجع من تاني للألمان اللي بيبقوا بيستعدوا لطبخ وجبتهم اللي خلص عليها براد من غير ذرة رحمة، وكأن وجودهم في بلد غيرهم شيء طبيعي، ومش حاسين بألم أي شخص بيسلبوا حقه وبيضحكوا بيهزروا عادي جدا. ولما بندخل للبيت بنلاقي إن الجندي شك إن في حد في الصندوق وجرب يفتحه، واكتشف فعلا إن كارول فيه، ولكن بيلاحظ عليها نظرات عينيها اللي كلها ضعف وكمان حامل، فبيقفل الصندوق تاني. ولكن بعد كده بيتبين إنه كان بيخدعها، وبنشوفه وهو بيفضح أمرها وبينده بصوت عالي جدا على براد، وبيشوفها براد وبيشكر الجندي وبيمدلها إيده بكل شر. وبنشوفهم بعدها وهم قاعدين معاها وبيحاولوا يسيطروا عليها علشان تعترف، وبيبقى واضح التعب على كارول. وبنعرف من اعترافاتها على أسئلتهم إنها في الشهر الثامن، وبتكون عايزة تشرب مية، لكنهم بيذلوها ومش بيرضوا يدوها أي حق من حقوقها كإنسانة غير لما ياخدوا منها الاعترافات اللي عايزينها عن مكان الروس علشان يقدروا يقضوا عليهم. والجندي بيلاحظ إنها مش موجودة في صورة أصحاب البيت اللي متعلقة، وبيتأكدوا إنها مش من أهل البيت. وبتعترف ليهم كارول وهي متوترة جدا بأنها كانت في الغابة، وبعدين حست إنها تاهت، فجت هنا علشان تشوف مأوى ليها بس ما لحقتش، وهم جوم وراها على طول. وعلشان كده استخبت لأنها خافت يخلصوا عليها وعلى اللي في بطنها. فبيقوم براد من مكانه بتخاف كارول جدا، وطبعا الجندي هو اللي بيترجم كل كلامها لبراد، وبيبقى براد مصمم يرهبها أكتر ما هي بتكون مرعوبة أصلا. وبيبدأ يتخلص من هدومه حاجة ورا التانية علشان تتخيل كم الأذى اللي هيحصل لها من غير ما هو يلمسها لسه. وبيبدأ يسألها عن الشبح الأحمر، وبيبقى فاكر إنها على علاقة أو علم بيه، وبيوعدها إنها لو اعترفت هيطلق سراحها. فبتفضل كارول تترجاه وبتمسك إيديه وتتوسل إليه علشان يسيبها هي وطفلها، وبتفضل تحسه على إنه يفكر بالطفل اللي في بطنها شوية وممكن يخلص عليها، بس على الأقل هم يهتموا بيه. بس أثناء كلامها بيكتشف الجندي ملابسها اللي مخبياها، وبيعرفوا إنها مش مجرد واحدة من روسيا وإنها جندية. فبيتضايق براد وبيقول لها إن عقاب الكذب عنده وحش جدا، وبيوصل مساعد عليها وبيسيبها
وبيمشي. وبيبقى الجندي اللي دل على مكانها واقف وبيسأله المساعد لو يعرف يخلص على أي واحدة ست. فجأة بنشوف الجندي خارج وهو بيتقيأ من اللي شافه، وبيقولوا له إنه هيتعود بكرة على كده. وبيكونوا باقي الجنود الألمان مازالوا متجمعين ومستنيين وجبتهم إنها تجهز، وكمان بيقترحوا على بعضهم إنهم يشغلوا الأغاني. وفجأة بنلاقيهم خرجوا كارول وهي منهارة من آثار الضرب ووشها متلطخ بالنزيف من كل مكان فيها، وبتبقى واقفة وسطهم وبنعرف إنها تعرضت للاعتداء الجنسي ولسه هيصوبوا عليها الرصاصة. بنشوف الجنود بتنهار واحد ورا التاني من الروس، وبالرغم من إن الروس بدون أي أدوات دفاع إلا إنهم بيبقوا قادرين ينتصروا على الجنود الألمان بكل قوتهم. ولسه الجندي هيصوب رصاصته على كارول، بتجيله الرصاصة الساحقة اللي بتقضي عليه مرة واحدة وبتبقى على إيد مجهول. وبيتم فرار باقي الجنود الألمان، وبيبقوا الروس من بعيد شايفين الشبح الأحمر وهو بيصوب رصاصته من بعيد عليهم وقنابله الحية اللي بتفجرهم كلهم في أقل من ثانية. وبيبقى الجنود الروس فرحانين جدا، وكارول بتستخبى تحت مجمعة قش كبيرة، وبتبدأ الحرب ما بينهم وبين الشبح الأحمر اللي مش ظاهر ليهم. والشبح الأحمر مع إنه شخص واحد بس إلا إنه كل الألمان بيكونوا مرعوبين منه. وبنشوف حالة التأهب اللي بيبقى فيها الألمان، بس في أقل من ثانية الجنود الروس بيقدروا إنهم يتحلوا بالشجاعة. وبراد بدل ما يوجه رصاصاته للروس بيوجهها لجنوده عن طريق الخطأ، وبيحاولوا الجنود إنهم يهربوا زي الفئران بالظبط. وفجأة الوضع بيتبدل 180 درجة من بعد ما كان الجنود الألمان معاهم ذخيرتهم الحية الفتاكة، بيبقى الروس هم اللي معاهم الذخيرة بعد الشن عليهم والتخلص من كل الألمان. وبيدخلوا للبيت بخطوات ثابتة لأن بيكون في صوت حركة. فجأة الباب بيفتح وبيلاقوه الشبح الأحمر، وبيتأكد واحد منهم من الجندي اللي كان عايز يتخلص من كارول، وبيحس إنه خلاص فاقد للحياة. لكننا بنشوف عينه بتتفتح بس مش قادر يتحرك. من ناحية تانية بنشوف كارول وهي بتعاني من آلام الولادة. ولما بنروح لبراد بنكتشف إنه في وضعه الأصلي وهو هربان زي الفار الضعيف وبملابس النساء. وأول ما بيشوف القوات الألمانية بيعرفوا اللي حصل له. وبنرجع للجندي اللي عامل نفسه فاقد للحياة وهو بيحاول يهرب منهم وبيجري بمنتهى القوة. وفي البيت بتبقى كارول بتولد، وبتتم ولادتها بشكل مبدئي ومؤلم جدا، بس بتقدر تضع جنينها اللي كانت خايفة من إنها تخسره. فجأة بينزل الشبح الأحمر وبيعرفهم إن الجنود الألمانية في طريقهم ليهم، وما بيكونوش فاهمين هو بيقول كده على أساس إيه. وفعلا بيبقوا في الطريق، وفجأة بنشوف شن حرب الألمان عليهم بالذخيرة أقوى من ذخيرتهم، والقنابل اللي بتتحدف عليهم من أكتر من مكان في نفس الوقت. والواضح إنهم مجهزين لمحاربة قوية مش لمحاربة أشخاص ضعيفة عايشين في أرضهم بسلام. وبيتبادلوا الرصاصات والقنابل، وفي مرة بيحدفوا قنبلة داخل البيت، بس الروسي بيرجعهم تاني. وبيقدر بطلنا الأسطوري الشبح الأحمر بمهاراته في تصويب الرصاصات من بعيد إنه يقضي على أكتر من واحد وهم بيحاولوا يهربوا. وبنشوف روسي أعزل بيقدر يسيطر على ألماني بالضرب، وبالرغم من كارول بتكون لسه مش في كامل قوتها إلا إنها بتقوم وبتدافع عن روسي كان هيتم حرقه في قلب المدفأة. وأخيرا بتحصل المواجهة ما بين براد والشبح الأحمر عن قرب، وبتبقى مواجهة حادة باللكمات والركلات اللي ما بتنتهيش. وبنشوف براد بيحاول إنه يخلص على الشبح الأحمر عن طريق إنه يغرس في قلبه أداة الدفاع، لغاية ما فعلا بيقع للأسف الشبح الأسطوري. وقبل ما بيتخلص منه براد بذخيرته بنلاقيه صوب له ضربة فتاكة وغرز فيه لوح خشبي. ولكن للأسف بيظهر المساعد الضعيف وبيصوب للشبح الأحمر رصاصة بتوقعه على الأرض، وبعدها بيتضرب المساعد بالنار، وبيبقى المكان كله عبارة عن جثث أشخاص واللي نجوا منه أعداد ضعيفة. وبينتهي فيلمنا مع نفس الضحية الروسي اللي شفناه في الأول وهو تحت إيد واحد من الجنود الألمانية، بس بيظهر من تاني اللي بينقذه، وبنكتشف إن الشبح الأحمر ما زال عايش. وبكده بينتهي فيلمنا النهاردة. ما تنساش تدعمنا بلايك وكومنت وتفعل الجرس علشان توصلك كل ملخصات HD أكشن.